السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد على القناة. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا مع بعض طريقة تحضير معسلة رمضانية سهلة وسريعة كتحضر في وقت وجيز وبمكونات اللي بسيطة وموجودة في كل بيت. صراحة هذه المعسلة هذه كتجي شي حاجة اللي زوينة نزوقوا بها كذا الطبيله ديالنا في رمضان، علاش لا؟ وماشي كل الاخوات كيتوفر لهم انهم يحضروا الشباكيه، فهذه يعني ساهله وشي حاجه اللي تحضريها في الدار وتعرفي شنو كتاكلي. مهم غنخليكم تتابعوا الوصفه وتتابعوا الفيديو باش تعرفوا المكونات والطريقه ديال التحضير. ما تنساوش دائما الا عجبكم وصفاتي نالوا الاعجاب ديالكم ونجحوا معكم، سجلوا الاعجاب الفيديو وبارطاجيوه مع الاصدقاء وفرجه ممتعه. اذا بسم الله. فكمكونات غادي نحتاج هنا واحد الكاس من الدقيق، فهنا الحجم اللي بغيتو تستعملوا كذلك الكميه اللي بغيتو. المهم عندنا انه باش عبرنا الدقيق نعبروا الماء، يعني الكاس باش عبرنا الدقيق نعبروا الماء. الا عبرنا بكاس كبر يعني كبر حجم من هذا نعبروا كذلك به الماء، يعني نفس الكميه ديال الدقيق هي نفسها ديال الماء. المهم كيف قلت عندي هنا كاس ديال الدقيق تقريبا، هنا عندي كاس ونص بكاس د العنبه بالعبار ديال كاس د العنبه، وعندي كذلك كاس ديال الماء. عندي 3 ديال المعالق ديال الزيت النباتيه، 3 المعالق كبار. غادي تلقاو المكونات مكتوبه في صندوق الوصف بالغرام وبالمليلتر. عندي هنا واحد المعلقه ديال السكر الخشن، وهنا عندي واحد المعلقه صغيره من النافع وحبه حلاوه. خلطتهم وطحنتهم اللي هو اليانسون والشمر، طحنتهم كيف قلت وغربلتهم بهذا الشكل، وخديت معلقه صغيره. عندي هنا واحد المعلقه من ماء الزهر وصافي. كيكونوا هادو هما المكونات. ناخذ واحد الكاميله من هكا كسرونه، مهم شي حاجه اللي غادي نوضعوها فوق من البوطه. غادي نضيف داك الماء ونضيف عليه 3 ديال المعالق ديال الزيت، ونضيف معلقه ديال السكر، وغادي نديه فوق من البوطه. صافي شعلت عليه البوطه هكذا وغادي نخليه حتى يغلى مزيان، يعني بدا يطبخ عاد باش غنضيف فيه المكونات المتبقيه. فيه من بعد ما غلى لي الماء بهذا الشكل يعني حتى يبدا يطبخ مزيان، غادي نضيف فيه داك الدقيق، نضيف عليه معلقه ديال ماء الزهر، وغادي نضيف ديك المعلقه الصغيره ديال النافع وحبه حلاوه. صافي وغادي نبقى نخلط بهذا الشكل. صافي من بعد ما جمعتها كيف شفتوا بهذا الشكل، يعني كتجمع بسرعه وكيف شفتوا راه غير بالملعقه. شو العجينه كيفاش جات رطبه بلا ما نقيسوها نهائيا باليدين ديالنا، كتدلك غير بوحدها. صافي غادي نخليها هكذا شويه حتى تبرد باش ما تخسرش ليا فاش نكون نشكلها، ونعاودو نتلاقاو من بعد. غادي ناخذ هنا واحد ورق الفرن وغادي نوضع عليه هاد العجينه، وغادي نطلقها هكذا بالدلاب. صافي من بعد ما نطلق العجينه ديالي بهذا الشكل، غادي ناخذ هاد القطعه هذه ديال الصابلي اللي بهذا الشكل دائري. اللي ما عندهاش فممكن تستعمل يعني غير كاس تخرج بها هكا العجين وتقبها من الوسط بشي حاجه وصافي. وباش ما يلصقليش هكذا العجين في الطباعه او في القطعه، غادي ندير ليه هكذا بلاستيك غذائي. من بعد كيف شفتوا ما سرحتها قطعتها هكذا بهاد الطباعه هذه ديال الصابلي، وغادي نزيل هاد العجين اللي هنا في الداخل. من بعد ما ساليت الكميه او ساليت التشكيل ديال الكميه اللي عندي، هذه هي الكميه اللي كتعطيني وما كتضيعش ولو يعني حتى حاجه ما كتضيع من العجينه. فهذا الشيء اللي شاط ليا من العجين، كتجي يعني رطبه بزاف لدرجه ان ما كتسخيش تحيدي منها يديك، يعني كنت كتلقاي تبقاي غير تشكلي فيها. دابا غادي نمشي. خديت هنا واحد المقلاه اللي تكون غارقه شويه،
صافي وضعت فيها هكا الزيت، يعني تكون كميه مهمه من الزيت باش يعني العجينه ديالنا ما توصلش للاسفل ديال المقلاة. وغادي نحتاج كذلك العسل اللي هو هذا العسل عندي دابا شي شهرين هادي، وما تسكر ما والو، يعني كيبقى زوين بزاف. دابا نشارك معكم الوصفه ديالو ان شاء الله من بعد. غير بقى لي هاد الشويه هذا، يعني تبقى ليا كيف قلت مده هادي، وقلت علاش ما نجربش به هاد المعسله هادي. غادي يبقى هاد العسل غير هكا فكيجي زوين. انا هنا راه دفيته شويه، يعني ما نجي فين نطيب حتى يبرد. من بعد ما تسخن لي الزيت مزيان كيف كتشوفوا صافي غادي نبدا نضيف هكذا العجين. وفي الاخير كيف كتشوفوا معايا كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال المعسله اللي حضرت معكم اليوم. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش دائما وكيف العاده الى عجبكم وصفاتي جربتوهم ونجحوا معكم، كنتمنى انكم تسجلوا الاعجاب لهذا الفيديو هذا وتبارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء لتعم الفائده. وراه هذا البارطاج ديالكم هذا كيعاوننا بزاف بزاف بزاف. وشكرا لكم كل من تابع الفيديو حتى الاخير، والى اللقاء في فيديو قادم.